أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج عالم الكمبيوتر. حلقة النهاردة هنتكلم فيها عن حاجة اسمها صحافة الموبايل، أو هنتكلم عليها على الفيديو جورناليزم. هنتكلم فيها عن بعض الأفكار المختلفة. النهاردة هنتكلم عن 4 حاجات. أول حاجة هنتكلم عن حاجة اسمها فيديو جورناليزم، أو بنسميها حاجة اسمها صحافة ممكن نقول عليها صحافة الموبايل، أو ممكن نسميها صحافة الفيديو جورناليزم نفسها. في اسمين بس عايزه اقول عنهم، في حاجه اسمها الموجو وفي حاجه اسمها فيديو جورناليزم. الفيديو جورناليزم طبعا اللي هي المراسل الصحفي، اللي هو الشخص اللي هو بيشتغل بروفيشنال، اللي هو بيكون معاه الكاميرا الاتش دي، وكمان ان هو معاه المايكات بتاعته. طبعا احنا هنحكي على حاجه اسمها الفيديو جورناليزم جير. الفيديو جورناليزم جير يعني ايه المكونات او ايه الحاجات الموجوده في الباجز بتاعه المراسل الصحفي. يبقى ده هيكون الجزء الاولاني من الحلقه. الجزء الثاني هنتكلم على حاجه اسمها الموجو. الموجو هي كلمه بتقال معناها موبايل جورناليزم. ده بقى ان انا معايا موبايل بيصور 2K او بيصور 4K، وبصور بيه الخبر بتاعي، وبعدين عندي مجموعه الابس اللي موجوده على الموبايل، بعمل كل حاجه على الموبايل، وببتدي ان انا ارفع حاجتي على الانترنت او الفيسبوك او اليوتيوب، او حتى ببعتها للستيشن بتاعتي. نمبر 3 هنتكلم على حاجه اسمها سيتيزن جورناليزم. سيتيزن جورناليزم اللي هي صحافه المواطن. المواطن نفسه دلوقتي بقى ليه دور في الاعلام، ان هو ممكن يصور الحدث دوت ويبتدي ان هو ينشره على الفيسبوك، او طبعا ينشره على اي سوشيال ميديا. رابع حاجه هنتكلم فيها عن حاجه اسمها البوتس. البوتس اللي احنا بنتكلم فيها هي البوتس، هي كلمه معناها جايه من كلمه رابط. رابط معناها ايه؟ ان في زي ما يكون انسان آلي، شكل بالظبط الانسان او هو زي الانسان، بيرد على كل الاسئله بتاعتي اللي موجوده على الماسنجر او اللي موجوده على هي بتبقى موجوده طبعا في الماسنجر بتاعنا. البوتس فايدتها ايه دلوقتي؟ هنقول ان ازاي نشرات الاخبار او الوكالات الاخباريه استخدمت البوتس دوت علشان ان هي تبتدي ان هي تنشر الاخبار للشخص في حينه او في وقته على الموبايل بتاعه. يبقى احنا هنتكلم على 4 مفاهيم. نمبر 1 هنتكلم على فيديو جورناليزم. نمبر 2 هنتكلم على الموجو اللي هي موبايل جورناليزم. ثالث حاجه هنتكلم على سيتيزن جورناليزم اللي هي صحافه المواطن. رابع حاجه دور البوتس ان هي في الفيديو جورناليزم في الاخبار نفسها. بجانب الحاجات دي كلها هتكلم على حاجه اسمها طبعا اللي هي نيو ميديا، يا اما بيسموها نيو ميديا او بيسموها حاجه اسمها نيوز ميديا. برضو عايزين نعرف المصطلح ده معناه ايه. كمان هتكلم على مصطلح برضو اللي هي النيوز روم، غرفة التحكم بالأخبار. الغرفة دي بتتكون من إيه؟ وبرضو إيه اللي هنستفيده من غرفة التحكم بالأخبار. يبقى النهاردة بتكلم على بعض المفاهيم اللي ممكن تكون بنشوفها في الواقع العملي. إحنا عايزين نعرف المفاهيم دي معناها إيه. تعالوا نبص كده على البروجيكتور ونشوف هنبتدي نعمل إيه. يبقى أنا عندي النهاردة الحلقة بتاعتي بتكلم فيها عن فوتو اند فيديو جورناليزم. بتكلم فيها عن صحافة الفيديو، المراسل الصحفي والمصور. انا مش هتكلم على بس المراسل الصحفي ده، انا كمان هتكلم على المصور. يبقى انا عندي 2 هبتدي ان انا اتكلم عنهم. يبقى فوتو اند فيديو جورناليزم. هقسم الموضوعات بتاعتي على 4 موضوعات. اول موضوع هتكلم فيه طبعا عن فيديو جورناليزم جير، اللي هي ايه الباكج اللي بينزل بيها المراسل الصحفي. نمبر 2 هتكلم على موجو. الموجو اللي هي معناها موبايل جورناليزم. انا الاسم ده طبعا مش جايباه من عندي، احنا لو كتبنا حاجه اسمها موجو ايكويبمنتس، يعني ايه الايكويبمنتس اللي هنحتاجها علشان نصور بالموبايل. نمبر 3 هتكلم على البوتس رول النيوز. البوتس ده بنستفيد بيها ازاي في الاخبار. رابع حاجه هتكلم عن سيتيزن جورناليزم. يبقى في 4 حاجات عايزين نتكلم عنهم. اول حاجه وانا جايه اتكلم على فيديو جورناليزم. فيديو جورناليزم ليه انتشر؟ الفيديو جورناليزم عشان هو بيعمل لي حاجتين مهمين جدا زي ما انا كاتبه على السكرين. نمبر 1 اللي هو حاجه اسمها كابتشر ذا مومنت. كابتشر ذا مومنت يعني ايه؟ يعني في حدث حصل حالا ولازم اصوره بصرف النظر عن الكاميرا اللي نازله بيها. يمكن ما اكونش عامله حسابي ان نازله اصور اغطي خبر، بس في حصلت حادثه معينه او حصل حاجه مهمه جدا في البلد، فبالتالي بطلع الموبايل بتاعي ومحتاجه ان انا اعمل حاجه اسمها كابتشر ذا مومنت. يبقى الدور المهم جدا بتاع الفيديو جورناليزم اللي هو نمبر 1 كابتشر ذا مومنت، ان الحدث حصل دلوقتي حالا ومش هينفع طبعا ان هو يتاجل عشان احضر نفسي اكون نازله للتقرير بتاعي او نازله ان انا اغطي الحدث بتاعي. يبقى نمبر 1 اهم حاجه كابتشر ذا مومنت. نمبر 2 كمان ان الريبورتر بتوعي هم اللي بيعملوا شوت، بياخدوا الشوتنجز بتاعتهم، بياخدوا البايتس بتاعتهم، وهم كمان اللي بيعملوا ادت في حينه. عشان كده لو خدتوا بالكم من الصوره البيكتشر اللي انا جايبها لكم دلوقتي، ان الشخص دوت هو اللي بيصور، وهو نفسه اللي قاعد بيعمل طبعا
بيعمل اديت للحاجه او بيعمل اديت للخبر. يبقى هو نازل يصور وفي نفس الوقت هو كمان بيعمل اديت للخبر على الموبايل. وطبعا هنتكلم على برامج الموجوده على الموبايل او الموجوده على التابلت. نبتدي نشوف اول حاجه عايزين نعرفها ان فيديو جورناليزم او بيتقال عليها ساعات وان مان كرو. بنقول عليها وان مان كرو او بنقول عليها وان مان شو. وان مان شو يعني ايه؟ يعني الشخص دوت بيقوم بمهام او وظائف متعدده. طيب هي الوظائف المتعدده دي ايه الوظائف اللي هو بيقوم بيها؟ نمبر 1 هو اللي هيكون عنده الايديا، هو اللي هيكون عنده الفكره. يبقى انا نازله اغطي خبر معين، انا عندي فكره اللي انا عايزه اغطيها، يبقى نمبر 1 انا عندي الايديا. نمبر 2 انا اللي نازله اصور، يبقى انا دلوقتي شغاله مكان المصور لان انا اللي نازله اصور الحاجه بتاعتي. نمبر 3 بعد ما صورت انا كمان اللي هاخد البايتس بتاعتي. نمبر 4 انا بعد كده اللي هبتدي ان انا اعمل اديت. نمبر 5 انا بعد كده هبتدي ارفع حاجتي طبعا على اي ستيشن او اي شانل. كمان حاجه مهمه جدا، انت الشخص المسؤول عن الاضاءه، انت الشخص المسؤول عن الكالر كوركشن، لان انت وان مان شو. وان مان شو يعني انت وظيفتك هتعمل كل الوظائف دي. طيب ليه الوظيفه دي انتشرت؟ زي ما قلت لكم الشانل مش هتدفع فلوس لمصور وكمان واحد كمان اديتور وكمان واحد ان هو يظبط الاضاءه وكمان واحد يظبط الكادرات، لا انا بكون محتاجه شخص واحد هو اللي هيقوم بكل المهام دي. يبقى نمبر 1 هو المسؤول، هو الكاميرا مان لان هو اللي هيصور فلازم يتعرف على انواع الكاميرات وازاي يعرف يصور. نمبر 2 هو المسؤول عن الاضاءه. نمبر 3 هو المسؤول ان هيعمل لي كالر كوركشن عشان حاجتي اعرف ان انا ازحها. نمبر 4 هو المسؤول عن الاديت. نمبر 5 هو كمان اللي هيكتب السكريبت، هو اللي هيكتب الفي او اللي هيبقى موجود جوه الاديتنج. نمبر 6 والاهم الايديا، هو صاحب الايديا. نمبر 7 هو كمان الدايركتور، هو المخرج، هو عارف ايه السيجمنتس اللي هيعملها او ايه التقرير اللي هو هيعمله. عشان كده الوان مان شو او وان مان كرو لازم يكون ملم ببعض المفاهيم الاساسيه طبعا في كل المجالات دي. مش لازم طبعا يكون عارف كل حاجه 100%، بس الى حد ما عارف ده ليه ده يعني اقل نولج يعرفها في المجالات دي. وده اللي انا جايه اقوله لكم بعض النولج الموجوده في كل مجال. تعالوا نبص بقى نبتدي نتكلم عن اول حاجه. هيقول لي اساسا هي ليه اسباب ظهور صحافه الفيديو، يعني ايه اللي خلانا الوظيفه دي تكون موجوده، او حتى وهم جايين ندور على جوبس بنكتب حاجه اسمها وان مان شو او بندور على حاجه اسمها فيديو جورناليزم. اول حاجه زي ما قلت لكم ان احنا الحاله الاقتصاديه اللي احنا بقينا فيها دلوقتي، فبتبقى تشانلز عايزه ان هي توفر النفقات بتاعتها. زي ما قلت لكم في الاول خالص، بدل ما انا هجيب اساسا مصور وهجيب حد بيظبط الاضاءه وهجيب حد بيعمل اديتنج، لا انت المسؤول ان انت تعمل لي كل حاجه فروم اي تو زي. عشان كتير جدا هتلاقوا دلوقتي المراسلين نفسهم هم اساسا اللي بيعدوا التقارير بتاعتهم وهم اللي بيعملوا مونتاج التقارير بتاعتهم. نمبر 2 كمان هو اساسا هيتحرك بسهوله جدا عن مجموعه واحده. عايز اقول لكم ان فيديو جورناليزم خدت القصه بتاعتها من المراسل الحربي، اللي هو بالظبط انا في حرب حصلت مثلا في فلسطين او في لبنان، ببعت واحد بس عشان يغطي لي الخبر دوت، فالشخص اللي ببعته ده هو اللي بيعرف يصور وهو اللي بيعرف يعمل اديت وهو اللي بيعرف يبعت لي الحاجه. عشان كده الفكره الاساسيه بتاعتها كانت من المراسل الحربي. طيب كمان حاجه مهمه جدا، لازم طبعا من كتر انواع الكاميرات الكتيره جدا وبقى موضوع التصوير سهل جدا، حتى كمان ان انا ممكن اصور بالموبايل 4K، فطبعا الموضوع انتشر بكثافه جامد جدا. خامس حاجة طبعا المونتاج بقى سهل جدا، اي حد بيتعلم المونتاج فالموضوع بقى سهل جدا برضه ان هو يعمل اديت بنفسه، حتى النو هاو بتاع الاديت بقى الموضوع سهل. يبقى زي ما قلت لكم احنا بنوفر النفقات بتاعتنا، الشانلز دلوقتي هي بتوفر النفقات بتاعتها. لو في واحد هيعمل لي كل الجوبز دي، انا ليه اجيب 5 اشخاص يعملوا لي القصه دي؟ انا عندي واحد بس هو اللي هيعمل القصه دي. نمبر 2 طبعا موضوع الاديتنج بقى سهل جدا ان انا اتعامل باي برامج مونتاج، وحتى لو ما اتعلمتش برامج مونتاج هحكي النهارده عن تقدر تعمل مونتاج بالموبايل بتاعك. نمبر 3 اللي خلاص الكاميرات بقت متاحه موجوده في ايد الناس كتيره جدا، ولو معكش كاميرا بروفيشنال ممكن طبعا تستعمل كاميرا الموبايل. نبتدي نشوف هنتكلم عن ايه. هنبتدي نتكلم على حاجه اسمها فيديو جير. فيديو جير معناها ايه؟ الجير معناها ايه؟ معناها المستلزمات اللي محتاجها المراسل بتاعنا اللي هو في فوتو او فيديو جورناليزم. اول حاجه طبعا هيكون ان هو محتاج ميكروفون، هيكون محتاج ريكوردنج ميديا حاجه هيسجل طبعا عليها، محتاج كاميرا، هيكون طبعا محتاج بطاريات، محتاجين ادابترز، محتاج هيدفون، محتاجين ليد لايت، محتاج طبعا ترايبود، محتاج طبعا الباج بتاعته، ومحتاج هيدفون. يبقى احنا لو فتحنا الشنطه بتاعه المراسل المفروض هنلاقي فيها كل الكومبوننتس دي. تعالوا نحكي عن واحده واحده.
نبتدي نبص. اول حاجه زي ما قلت لكم نبتدي نشوف ايه اللي هيكون موجود عندنا. يبقى الفيديو جير، ايه المكونات اللي هتكون عندنا؟ نمبر 1 لازم هيكون نازل بالكاميرا بتاعته. نمبر 2 هيكون معاه الميكروفون عشان يبتدي ان هو ياخد البايتس. ريكوردنج ميديا، هو هيسجل الميديا دي على ايه؟ هيسجل على تيب ولا هيسجل على ميموري كارد؟ لازم يكون عنده بطاريات اضافيه او احتياطيه. لازم هيكون عنده طبعا بطاريات علشان لو في اي مشكله عندنا طبعا لازم يكون عنده بطاريات احتياطيه. لازم يكون عنده طبعا باور ادابترز، هيكون عنده هيدفون، هيكون طبعا عنده باتري شارجر، طبعا هيكون ترايبود. دايما بقول الثلاث رجلين احسن طبعا من اتنين. طبعا الثلاث رجلين هو ترايبود احسن طبعا من ايديك الاثنين عشان ما يكونش فيه شيكي شوتس او مهزوزه. هيكون كمان معانا لايت، هيكون معانا لانس كلينر، طبعا هيكون معانا الكاميرا باج او الشنطه بتاعتي. كل ده هيكون موجود في المحتويات بتاعتنا. يبقى احنا لو فتحنا الشنطه بتاعه الفيديو جورناليزم دي الحاجات اللي المفروض يكون عامل حسابه ونازل بيها. طيب نبتدي نشوف واحده واحده بالتفصيل. اول حاجه هكون محتاجه ان انا انزل بيها، هبتدي ان انا اتكلم عن الكاميرا. هكون محتاجه هاي كواليتي فيديو كاميرا، يبقى انا محتاجه هاي كواليتي فيديو كاميرا، او محتاجه DSLR كاميرا او HD فيديو. بلس محتاجه كمان سمول ترايبود، محتاجه ترايبود علشان ابتدي ان انا احط الكاميرا بتاعتي على الحامل عشان الحاجه بتاعتي ما تتهزش. وكمان هكون محتاجه LED كاميرا لايت، محتاجه كمان اضاءه. يبقى نمبر 1 هكون معايا الكاميرا، نمبر 2 هيكون معايا الترايبود، نمبر 3 هيكون معايا LED لايت. طيب حد هيقول لي طيب خلاص انا جاهز وهبتدي ان انا انزل. ممكن تقولي لي ايه دلوقتي الكاميرات اللي انا هحتاجها او ايه انواع الكاميرات اللي هبتدي انزل بيها؟ ابسط حاجه وارخص حاجه هي كاميرا الموبايل. ابسط حاجه لو انت عايز تبقى انت مشارك في النيوز ان انت على الاقل طبعا يكون كاميرا الموبايل بتاعك. كاميرا الموبايل بتاعك يهمني جدا طبعا ان هي على الاقل طبعا تكون يا 2K يا طبعا 4K، بعرف البروبرتيز بتاعتها من جوه الموبايل بتاعي. كمان حاجه تانية ممكن تكون معايا كاميرا رقميه صغيره بس ما بتقبلش ان انا اغير العدسات، برضو ده اوبشن تاني. لو البادجت بتاعتك قليله ممكن تكون عندك كاميرا بس طبعا هتلاقي الكاميرا الرقميه مش هتقدر ان انت تغير اللينسز بتاعتها. طيب هنحاول ان احنا واحنا جايين نختار الكاميرا دور على طبعا عدد الميجا بيكسل. عدد الميجا بيكسل اللي موجود في الكاميرا هو اللي هيقول الكواليتي بتاعت الصوره اللي انت هتاخدها. يبقى احنا جايين نعمل سيلكشن للكاميرا بتاعتنا، نبص على طبعا الكام ميجا بيكسل، هو ده اللي هيقول الكواليتي بتاعت الكاميرا دي كويسه او لا. كمان حاجه كمان محتاجه ان انا اختار طبعا الحساس الضوء او الفلاش بتاعي، ابتدي ابص على الفلاش بتاعي. لو ما عنديش كل الحاجات دي ممكن ابتدي اتنقل للمرحله الثالثه او الاعلى. انا البادجت بتاعتي اعلى شويه، هبتدي نختار حاجه اسمها الكاميرا اللي هي شبه احترافيه. دي بتكون اكثر تقدما ان انا ممكن اغير فيها طبعا من ناحيه العدسات. طيب البادجت بتاعتي اعلى، هبتدي ان انا اخش على الكاميرات DSLR. دي بتبقى الكواليتي بتاعتها حلوه جدا، اقدر ان انا اتحكم طبعا في اللينسز بتاعتي، اقدر ان انا اتحكم في الاضاءه وفي الفلاش. يبقى احنا كده تقريبا قلنا تقريبا الكاتيجوري بتاعت الكاميرات بتاعتنا. طيب بقول طبعا حاول ان انت لو هتشتغل الوظيفه دي استثمر في طبعا عدسات الكاميرا بتاعتك، حاول ان انت طبعا تختار العدسات بتاعتك. ابتدي نخش بس على الكاميرات. لما بدات اسال الناس في مصر ايه انواع الكاميرات اللي هم بيستخدموها، جمعت هي تقريبا هي دي الموديلات اللي احنا بنستخدمها، يا اما الباناسونيك P2 او السوني EX3 او ال 5D مارك. طبعا ال 5D اكثر انتشارا او بلاقيها كتير جدا في الناس القنوات اللي هي طبعا بتشتغل نيوز. طبعا ال 5D سواء مارك 2 او مارك 3 او مارك 4. كاميرا السوني XD كام، كاميرا الادفانسد فيديو كوديك الترا P2 HD، طبعا دي جديده. وعندي طبعا الهاند هيلدد كام كوردر، وعندي كمان السوني اللي هي 4K. طبعا انا بعرف الكواليتي بتاعتي، ببص على الكاميرا بتاعتي طبعا مكتوب عليها سوني ومكتوب عليها 4K. طبعا دي الكواليتي بتاعت ال 4K
احنا ال 2K معناه 1920 في 1080. ال 4K طبعا الكواليتي بتاعتنا بتكون اعلى، بتكون طبعا 3000 وشويه او قريبه جدا من ال 4000. دي معناها طبعا الكواليتي بتاعت الكاميرا اللي هي ال 4K. كل ما بقت 2K ال 4K طبعا اعلى كواليتي منها. هبتدي اسيب بس سكرين شوت للناس علشان اللي بتبتدي ان هي تبص عندي. يبقى احنا عندنا يا اما الباناسونيك P2، يا اما زي ما قلت لكم السوني، او الكاميرا ال 5D، او السوني XD كام، او الالترا الادفانسد فيديو كوديك الترا P2 HD، او الهاند هيلدد كام كوردر، او السوني 4K. دي موديلات الكاميرا اللي موجوده عندنا. في بعض الكاميرات دي بتخرج الاكستنشن بتاعنا MTS، في بعض الكاميرات بتخرج الاكستنشن MXF، في بعض الكاميرات بتخرج الكاميرا H264، في بعض بتخرج الكاميرات MOV. سواء خرجت الكودك بتاعها او الاكستنشن بتاعها، في طبعا بنحتاج في بعض البرامج ان احنا نعمل لها حاجه اسمها كونفرت. يعني زي ما قلت لكم في مثلا في ال 5D محتاجه انا عشان ادخلها على فاينل كات 7 محتاجه ان انا اعمل لها حاجه اسمها كونفرت. بندور على اي برنامج بيعمل كونفرتر وبحولها مثلا من MXF او MTS او H264 الى MOV طبعا HD. البرامج زي ادوب بريمير وزي افيد وزي دافنشي وزي الفاينل كات اكس ما بيحتاجش ان انا اعمل كونفرت. وانس ان انت عملت انجست يعني دخل الحاجات من الكاميرا بتاعتي اوتوماتيك على السوفت وير بتاعي، ما بيحتاجش طبعا ان هو رندر، لان هو بيعمل رندر ان ذا باك جراوند، وكمان ما بيحتاجش ان احنا نحوله. عشان كده بقول في بعض الكاميرات لما تيجي تنقل الداتا بتاعتك بتبقى ساعات محتاجه محول كمان، محول عشان تحولها من كودك الى كودك، من اكستنشن الى اكستنشن. طيب دي كانت انواع الكاميرات بتاعتنا. الحاجه بقى الثانيه اللي عايزه احكي فيها، طيب الميكروفون اللي هيبتدي ينزل بيه. قبل ما اقول الميكروفون اللي هيبتدي ينزل بيه عايزه احكي عن حاجتين. نمبر 1 انا عندي الدايناميك، ونمبر 2 عندي الكوندنسر. يبقى انا عندي دايناميك ميكروفون وعندي الكوندنسر ميكروفون. ده شكل الدايناميك بتاعنا، نبص كده على السكرين. ده بيكون شكل الدايناميك وده بيكون شكل الكوندنسر بتاعنا. طيب انا عايزه اعرف انا هستفيد ايه، يعني امتى استخدم الدايناميك وامتى ان انا استخدم الكوندنسر. اول حاجه زي ما بقول ان انا عندي الدايناميك بتاعنا حساسيه او الجين لالتقاط الصوت بيكون عندي ضعيفه. يعني ايه؟ يعني انا اقدر ان انا استخدمه في الاماكن الزحمه، فيا دوبك ان انا هلاقي الدايناميك بتاعي قادر ان هو يطلع الصوت بتاعي ومش هحس طبعا بالشوشره او الضوضاء اللي موجوده ورايا. طيب هستفيد ده بايه؟ بنستخدم دايما الدايناميك، او بلاقي الدايناميك موجود على المسرح، بنستخدمه على الستيج، الناس اللي بتغني على المسرح موجود، او بنلاقي الحفلات اللي هي بتكون لايف، او كمان بنستخدمه في الفوكال. يبقى انا عندي الدايناميك، حد طالع بيغني على الستيج يبقى انا بستخدم فيه الدايناميك، انا بتكلم فوكال يبقى انا طبعا بستخدم الدايناميك، انا بعمل حفله على الهواء يبقى انا بستخدم دايناميك، لان هو دايناميك بياخد الصوت بتاعي واي حاجه موجوده في الضوضاء ورا طبعا، لان هو ضعيف، الجين بتاعه ضعيف جدا، فما عندوش حساسيه ان هو ياخد الديستورشن اللي موجود ورايا. الدايناميك كمان في 3 حاجات، يا اما دايناميك بيسجل الصوت بتاعي اللي هو الفوكال، او في دايناميك اللي هو بيسجل كمان اصوات الالات الموسيقيه بتاعتنا. يبقى انا عندي ممكن كمان وكمان كمان بيسجل الاصوات الايقاعيه. يبقى هنلاقي كمان ان الدايناميك بتاعي بستخدمه عشان اسجل طبعا الالكتريك جيتار، او كمان بسجل بالدرامز، او بستخدمه طبعا في تسجيل طبعا الكمانجا او في الاصوات الايقاعيه. ده اللي موضوع الدايناميك. طيب نبص على النوع الثاني، الشكل الثاني ده بنقول عليه حاجه اسمها كوندنسر. كوندنسر ان هو الجين بتاعه بيكون عالي جامد جدا، طبعا بيكون في زرار اقدر ان انا اعلي الجين او اوطي الجين، كل ما عليت الجين كل ما قدرت ان انا القط الاصوات طبعا اللي موجوده ورايا. في الحاله دي ان احنا ممكن نسمع كل الاصوات، لان هو بيلتقط حتى كمان الاصوات الضعيفه، يعني زي ما انا بتكلم دلوقتي ولو انا سامعه صوت هواء او صوت تكييف هيقدر ان هو ياخد كل الاصوات الضعيفه دي. عشان كده بنستخدمه جوه الاستوديوهات بتاعتنا. جوه الاستوديو زي ما انتم شايفين كده احنا قاعدين في الاستوديو، الباب مقفول، مفيش دوشه، مفيش اي صوت، فهتلاقي ان احنا بنستخدم طبعا المايك اللي هو كوندنسر. طيب
الكوندنسر مش بس هنستخدمه بس كمان في الاستوديو، اي حد عايز يسجل فويس اوفر، التعليق الصوتي، انا عايز اسجل التعليق الصوتي اللي انا هسجله علشان التقرير بتاعي، هبتدي انا هستخدم طبعا المايك بتاعي اللي هو كوندنسر. عايز اغني اغنيه، عمرو دياب عايز يغني اغنيه، هبتدي انا هستخدم طبعا اللي هو الكوندنسر بتاعنا. يعني دلوقتي انا ممكن اقول ان انا ممكن استخدم كده الدايناميك وانا جاي اخد اراء الناس اللي في الشارع، اوكي، ممكن اقول لو انا حابه ان انا اسجل الفويس اوفر بتاعنا، التعليق الصوتي هسجله جوه الاستوديو، يبقى انا في الحاله دي ممكن ان انا استخدم الكوندنسر بتاعنا. طيب كده بصينا على الاثنين دول اللي هو الدايناميك والكوندنسر. رجعت تاني بس عشان افرقهم لكم تاني، نرجع بس نركز تاني، بجيبه لكم على السكرين. يبقى انا عندي الدايناميك، ده بيكون شكل الدايناميك بتاعنا، ده بنستخدمه في تسجيل الاصوات العاليه. زي ما قلت لكم صوت الجيتار لما بلاقيهم بيسجلوا الجيتار والدرامز في الاستوديو، في الساوند سيستم او في الاوضه بتاعت الاستوديو، بلاقيهم بيسجلوا الجيتار ويسجلوا طبعا الدرامز بالدايناميك. الحاجه الثانيه، الناحيه الثانيه هنلاقي الكوندنسر هو ده المناسب عشان استخدمه في تسجيل الاستوديوهات. جوه الاستوديو هلاقي موجود عندي الكوندنسر بتاعنا. طيب نيجي تحت، زي ما قلت لكم الميكروفون ده هو اكثر استخداما في زي ما قلت لكم اللي هو انفستيجيشنز او الاستجوابات في الشارع. انا عايزه اخد راي الناس اللي موجودين في الشارع، فبروح نازله بالمايك بتاعنا. طيب ساعات انتوا بتقولوا عليه طبعا المايك ده، ان سمعت الناس طبعا بيقولوا عليه اللي هو هاند هيلدد مايك، اللي هو انت بتكون طبعا ماسكه بايديك. انا بالنسبه لي يهمني طبعا هو نوعه دايناميك او طبعا كوندنسر. زي ما قلت لكم ان هو دوت اساسا قليل الحساسيه لموجات الصوت، فعلشان كده هو احسن حاجه ان انا اخد بيه صوت الناس وهي جايه تعمل بايتس او تعمل بوبس، علشان هو مش هيلتقط طبعا الاصوات البعيده او الدقيق او صوت الشارع اللي عامل دوشه. كده دول النوعين بتوع المايكات. نيجي بقى عايزه افرق ما بين برضو المايكات اللي موجوده في دي اس ال ار فيديو. اول حاجه انت عندك دلوقتي عايز نازل، خلاص احنا اتفقنا دلوقتي احنا المراسلين بتوعنا واحنا نازلين ان احنا نسجل البايتس بتاعتنا او البوبس. نمبر 1، يا اما هتاخد المايك اللي موجود جوه الكاميرا بتاعتك. طيب المايك اللي جوه الكاميرا بتاعتك فيه مشكله ان هو هيسجل كل الاصوات اللي موجوده، يعني هيسجل صوتي وصوت الشارع وصوت الدوشه وصوت الهيصه وصوت كل حاجه. فانا ممكن استخدم المايك اللي موجود جوه الكاميرا لو انا حابه ان انا اسجل صوت الحدث او الصوت العام او بقول عليه البروي، صوتي مع صوت البروي. طيب نمبر 2، لا انا عايزه اتنقل على حاجه تانية خالص، هبتدي نستخدم بقى اللي هو المايك زوم. حاولت انقلكم الارقام اللي موجوده او الناس اللي بتستخدمها. الناس بتستخدم في مصر زوم، بس انا مش عارفه هي زوم كام، بس انا شايفه ان افضل حاجه دورت عليها جوه الانترنت لقيت ان هو زوم H4n هاندي ريكوردر. ده طبعا ده كويس جدا. احنا عندنا طبعا زوم H1، وكمان اللي لقيته بيتكلموا عنه كويس جدا اللي هو زوم H4n هاندي ريكوردر. في عندي كمان اللي هو ننزل تحت، يبقى احنا هنا بنتكلم طبعا عن الزوم، عندنا اللي هو زوم H1 وعندنا الزوم H4n. طيب نرجع تاني على النوع اللي بعديه اللي هتكلم على حاجه اسمها الشوت جان. الشوت جان ده بستخدمه امتى؟ الشوت جان اللي انا بستخدمه في الدراما او في السينما، اللي بتلاقي طبعا انا هوريكم طبعا صور للشوت جان شكله ازاي. طبعا الشوت جان لا يفضل ان انا استخدمه طبعا في التقارير بتاعتي او ان انا نازله اخد بيه البوبسات بتاعتي او اخد البايتس بتاعتي. رابع حاجه والاخير اللي هو لافلاير. لافلاير اللي هو بيتقال عليه نك مايك، اللي هو زي بالظبط اللي انا لابساه، بس هو كان الاسم العلمي بتاعه او الاسم اللي لقيته طبعا على الانترنت اللي هو بيسموه حاجه اسمها لافلاير. لافلاير طبعا اللي انا لابساه. نبتدي نبص كده، يبقى احنا عندنا 4 انواع. يا اما هتسجل الصوت بتاعك بالمايك بتاع الكاميرا، دي نمبر 1، بس خد بالك ان هو هياخد صوت الضوضاء. نمبر 2، يا اما ان انت هتستخدم المايك اللي اسمه زوم، اوكي. يا اما نمبر 3 هنستخدم الشوت جان، يا اما نمبر 4 هتستخدم النك مايك او بتسموه اللافلاير. دول هم 4 طرق ان انت تاخد بيهم البايتس بتاعتك او البوبس، بس خد بالك ان كل واحد ليه مميزات وكل واحد ليه عيوب. تعالوا كده نبص على القصه دي. نبتدي نتكلم. اول حاجه انا عايزه طبعا ان انا اتكلم، احنا قلنا ارجع بس افكركم زي ما قلت لكم، لو احنا استخدمنا المايك بتاع الكاميرا في مشكله مهمه جدا ان هو هياخد طبعا الضوضاء الموجوده او الجو العام الموجود ورا، او بنسميه البروي او بنسميه طبعا الامبيانت نويز. طيب يبقى بلاش ناخد الموبايل، ما ناخدش الميكروفون بتاع الكاميرا ونستخدم بقى اللي هو الزوم. نبتدي نبص على شكل الزوم. هو شكل الزوم كده، ده صورته، ده الشكل بتاعي.
زي ما قلت لكم احنا عندنا حاجه اسمها فيديو جورناليزم اللي هي صحافه المراسل، وعندنا حاجه اسمها موجو جورناليزم. موجو جورناليزم يعني انا هاويه معايا الموبايل بتاعي وعايزه ان انا ابتدي اسجل صوت. زي ما قلت لكم بلاش نسجل ان احنا صوت بالسماعه بتاعه الموبايل بتاعنا اللي هو اي او اس، هنركب له حاجه اسمها زوم. طيب هركبه ازاي؟ انا طبعا حاولت ان انا اوريكم عشان اوريكم. ادي الموبايل بتاعك بالشكل دوت، هتبتدي ان انت تركب الزوم بالمنظر ده علشان تاخد بيه الصوت. جبت لكم نوع اللي هو اي كيو 5. ده شكل اي كيو 5 اللي هو بيروح راكب في ظهر او في التحت كده اهوت من الموبايل بتاعك اللي هو اي او اس. يبقى هو ده الزوم بتاعنا. اوكي، يبقى ارجع تاني اقول لكم في حلقه النهارده احنا كنا بنتكلم على حاجه اسمها فيديو جورناليزم، وبنتكلم على حاجه اسمها فيديو جورناليزم جير. جير يعني ايه؟ يعني المراسل الصحفي وهو نازل ايه الكومبوننتس او ايه اللي هياخده معاه وهو نازل. كنا بنتكلم على انواع الكاميرات، وحاولت اجيب اسامي الكاميرات اللي هم بيستخدموها في مصر مع اكتر من قناه مختلفه. حاولت ان اكلمكم طبعا عن المايكات وكل مايك ايه الميزه بتاعته. هنكمل في الحلقه القادمه برضو انواع المايكات بتاعتنا، وكمان ازاي يعمل مونتاج بالموبايل بتاعه. وشكرا والى اللقاء في حلقه قادمه.